السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم شيري أدهم. النهاردة زي ما شفنا في العنوان بتاع الفيديو، لو عندك سبحة مقطوعة تمام وسلك دش، تعالي نشوف هنعمل ايه. النهاردة معانا فكرة جميلة جدا لإعادة التدوير. فكرة سلك الدش. طبعا احنا في أيام الشتاء زي ما انتوا شايفين كده، وساعات السلك عندنا بيبوظ أو الكلام ده كله، فبتضطري مثلا لو انت بتغيريه أو بيطلع لك منه فئة. احنا بنعمل منه حاجة جميلة جدا. بناخد الاول هوريكي ازاي ان احنا سلك الدش مش هنستخدمه كده زي ما هو خام. انا طبعا اخده قطعة صغيرة لان انا عاملة منه كمية. فهوريكي بس ازاي ان انا عايزة اخد النحاس اللي جوه. اهو النحاس اللي جوه زي دوت. بصوا انا عاملة لفة كاملة وعندي منها اكتر من كده لان طلع هادر عندي في سلك الدش، ففكرت ان انا بدل ما ارميه اعمل له اعادة تدوير. السلك زي ما احنا شايفينه احنا بنجيبه، بس خلي بالك بقى على ايديكي شويه ان احنا بنبدا ان احنا نقشره. يعني ايه نقشره؟ انا عايزه اطلع السلك النحاس اللي جوه. السلك اللي جوه ده هو ده اللي انا عايزه استخرجه منه، ده بيبقى موجود جوه السلك اللي قدامنا ده. بنبدا ان انا اقشره على خفيف، ابدا اطلعه اقشره كده بالراحه لحد ما بيظهر عندي السلك المعدن اللي جوه. شايفين بدات انها تظهر اهي السلك عندي. انا ببدا ان انا اقطع بقى اي حته منها عشان اطلع السلك نفسه بالراحه كده وانتي قاعده. يعني ايه؟ طلعيه عشان ما ايديكي بس ما تتجرحش. اهو زي ما احنا شايفين السلك المعدن اهو نفسه بدأ ان هو بيطلع معانا. بتطلعيه بقى بقطع بسكينه عندك زي ما انتي عايزه. ببدأ ان انا اشيل كل الزيادات اللي حواليه. بفضل اقشر حته حته لحد ما بيطلع معايا السلك بالكامل. اهو كده. نبدأ ناخد قطعة تانية كمان ونبدأ ان احنا، بصوا احنا ممكن بقى طالما طلعنا ظهرنا جزء منه هنا، نيجي هنا نقطعها دايما ما يدور ونسحبها. هتلاقيها بسهولة جدا بتسحب معاكي. خلي بالك بس عشان ما تقطعيش السلك اللي جوه بالآلة اللي معاكي. اهو كده تبدأي تسحبي. بصوا بيطلع معاكي السلك بالكامل. تبدأي تشيلي الجزء اللي جوه زي ما انتوا شايفين بسهولة جدا. الأبيض ده بقى كمان بقى بيتشال بسهولة. تقطعي كل اللي حواليه اهو. اهو تبدأي تشدي بيطلع معاكي بمنتهى السهولة. من الناحية التانية بس انت طبعا ما تقطعهوش قطعة صغيرة زي ما انا عاملاها كده. يعني انت ممكن تقطعي مثلا كل 4 متر كل 5 متر وتقشريهم بقى بالراحة كده. بصي هو بيطلع معاكي بمنتهى السهولة. كل 4 متر كل 5 متر كده خديهم عشان يطلع معاكي قطعة واحدة زي اللفة اللي انا عاملاها ديت. بصوا اللفة دي حوالي اكتر من 8 متر. تمام. نبدأ بقى ان احنا نشيل كل المخلفات اللي حوالينا كده. هنبدأ ان انا اخد بقى من السلك اللي انا عاملاه، هاخد من اللفة بتاعتي حوالي متر. نبدأ نطلع منها حوالي متر. تمام. ونقصها بالقصافة. انا هبدأ بقى اعمل ايه. بنبدأ ناخد حتة منها، بنبدأ ان انا اعملها على 2 حتة حوالي 4 متر منها. ببدأ ان انا اعملها على 2 كده. تمام. واتنيها كده. وابدأ ان انا ادورها. تعمليها على اي حاجة عندك بايدك، او ان انتي تعمليها مثلا لو عندك كوباية او فنجان او حاجة مدورين، تبدأي ان انتي تلفيها اهي كده. نعملها زي شكل الشماعة كده. او بتدوريها على اي حاجة لو انتي مش هتعرفي تدوريها بايديكي كده.
ممكن تجيبي اي حاجه زي مثلا غطا زي دوت او كوبايه او اي حاجه، وتبداي ان انت تلفيها حواليها عشان تديكي الدوران المطلوب. تمام اهو كده. بصوا اخدت الكيرف اللي انا عايزاه. بنيجي على الجزئيه بقى دي اللي معانا، هنبدا ناخد السبحه بقى اللي معانا او خرز السبحه اهي زي ما انتم شايفين. السبحه اهي، وانا كمان كان عندي جزء من الخرز اللي موجود عندي زي ما انتم شايفين. انا عندي ابيض وحطيت مع احمر. ببدا اخد واحده ادخلها زي ما انتوا عايزين بقى، عايزة انا واحده واحده، اتنين واتنين، زي ما انتوا عايزين. طبعا تنسيق الالوان دي بتاعتكم انتوا. ابدا احط واحده واحده. تمام انا حطيت اهو واحده وواحده. ممكن تحطيها واحده واتنين برضو مفيش مشكله. هخليها واحده بيضه عشان طبعا ايه عدد السبحه مش كتير. هي كانت سبحه 99 اتفقد مني 3، معرفش ولادي ودوهم فين ايه. فانا هحط واحده بيضه واتنين احمر. واحده بيضه واتنين من الاحمر. انا هفضل اعملهم لحد ما املى الحلقه واخلص الخرز اللي معايا. كده انا بعد ما عبيت الخرز اللي عندي، بس طبعا انا ما عبيتش الكميه كلها، انا عبيت على قد ما انا هحتاج لان انا مش عايزه الطوق بتاعها يبقى كبير. تمام استبعد بقى الحاجات دي اهو كده. انا عبيتها تمام. باجي هنا اشدها للاخر لحد قبل التعليقه اللي احنا عملناها وابدا اقفل عليها. الف السلك دوت. ببعد بقى السلك الطرف الفاضي ده، ببدا ان انا الفه عشان اقفل عليها. بتني واقفل عليها كويس. اهو كده انا قفلتها. ببدأ بقى ايه ازود التحميلة بتاعتها شوية. السلك الزيادة اللي من تحت ده برضه انا هقفله بقى بس بالاتجاه العكسي عليها عشان ما بعد كده ايه ما يجرحش ايدينا. هبدأ ان انا اشيل الزيادات وابدأ اقفلها كويس. كده انا قفلتها كويس تمام زي ما حضراتكم شايفينها كده. نبدأ بقى ان ايه ازود التانية دي كده لجوه شوية، اعمل لها كيرف معانا. ابدأ ان انا اجيب ستان امشيه على السلك اللي الخارجي معانا دوت من بره عشان ما يبانش معانا، واقفل عليها. انا بعد ما قفلتها كويس هجيب بقى ستان، عندي ستان احمر، ونجيب مسدس الشمع ونبدأ ان انا اقفل بيه. نحط الستان نبدأ ان انا الفه عليها لحد ما تتقفل تمام. كده انا قفلتها كده بالستين زي ما حضراتكم شايفين. نجيب بقى حاجه كده نجمل بيها. فاكرين ان الفيونكه اللي انا كنت عملت لها فيديو قبل كده اللي كنا ممكن نحطها في الطوق او نعمل بيها لفساتين الاطفال عندنا. انا بجيبها هلزقها هنا عشان تدي شكل جمالي اكتر معانا. كده بعد كده يا بنات بعد ما خلصت معانا
انا عملتها بقى لفكرتين. عملتها الفكرة ان انا حطيتها عندي في المطبخ، عملتها تعليقة لفوطة المطبخ لفوطة المطبخ، وعملتها حطيتها عندي، علقت عليها الطرح بتاعتي، علقت عليها السكرفات، وممكن تعليق عليها الكرافتات، بتبقى شكلها شيك جدا موجودة وهي موجودة عندك في دولابك. الفيانكو اللي انا عملته دوت هسيب لكم الفيديو بتاعه ان شاء الله، هنزله لكم في صندوق الوصف تحت باذن الله في الديسكرايب عشان تشوفوها انا عملتها ازاي. احنا بنحاول نعمل اعاده تدوير لكل حاجه عندنا في البيت، ما بنحبش ان احنا نرمي حاجه او نهدر حاجه. وان شاء الله هعمل لكم باذن الله فيديوهات تانية وافكار تانية جديده من سلك الدش دوت. نحاول ان انت ما ترموهوش او ترمي اي حاجه موجوده عندك، ليها افكار وليها اعاده تدوير موجوده عندنا في كل حاجه. يا رب الفيديو النهارده يكون عجبكم وان هو ينور رضاكم. بس قبل ما تخرجي، لو عجبك الفيديو بتاعي ما تنسنيش في اللايك وفي الشير في السبسكرايب، دعمي القناه واضغطي على الزر الاحمر اللي تحت وجنبه زر الجرس فعليه عشان يوصلك كل جديد من فيديوهاتي باذن الله. اشوفكم على خير ان شاء الله، افكار تانية جديده وحاجات اعاده تدوير باذن الله. كان معاكم شيري ادهم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.